السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ مشاهدينا الكرام، اهلا بكم وسهلا بكم مع مدينة الناظور. الكورنيش صابوه مزيان، الجو مزيان، رائع، ممتاز. كما كتعرفوا الكورنيش ها هو الماء ديال البحر، الاجواء الزوينين قدام الريغولاريز، هذاك الطريق اللي كيمشي لعند الدرقة. والسلام عليكم. كما كتشوفوا هذا المنظر زوين، شي شوية ديال البرد كيصوت شي شوية ديال البرد العوين. الناس اللي كيجيو هنايا كيجلسوا كيتعاونوا هنايا، كيشوفوا هاد الاجواء زوين، عمر ما شافوا هاد الجو اللي عندنا حنايا في مدينة الناظور، الكورنيش، المهاجرين كما كتلاحظوا ها هما. وتحياتي لكم وشكرا لكم والسلام.